المختلف إن عايزك تتك معايا على الصدر لآخر الفيديو، وهاقول لك على طريقة تعمل بيها العكس، هاوريك إزاي تطلّع برومبت من الصورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلًا بيكم. من كام يوم كنت محتاج أعمل upgrade للCV بتاعي، ومن ضمن الupgrade كنت محتاج أحدّث الصورة، وطبعًا لازم الصورة تكون formal بدلة، خلفية بيضا، الشروط المعروفة، وأنا للأسف ما عنديش أي صور بالشكل ده. فاضطريت إني ألجأ للذكاء الصناعي، عملت بحث خفيف عن إزاي أعمل صورة بالذكاء الصناعي ودوّرت على الprompt بتاعها وطلعت الصورة كويسة جدًا بالشكل ده زي ما إحنا شايفين، هاسيب لكم الprompt بتاعها في وصف الفيديو، ومن ساعتها ولقيت سيول من الprompts بتيجي لي على مواقع التواصل الاجتماعي، prompts لكل حاجة في كل الصور، عجبني كتير أوي منها فقُلت أعمل فيديو أنزّل فيه عينة من الصور دي والprompts أجمّعها كلها في ملف واحد وأسيبها لكم في صندوق الوصف. هنشوف في الفيديو ده طريقة تصنيع الصور بالذكاء الصناعي من خلال تطبيق جيميناي. انت لو بتستخدم برنامج تاني زي كانفا او اي موقع دي حاجة بترجع لك. هتلاقوا الفيديو ده عبارة عن مجموعة من الصور المعدلة طبعا بالذكاء الصناعي، بعضها للأطفال بعضها للكبار. هيتم عرض الصورة بتسلسل رقمي، وهتلاقوا في صندوق الوصف البرومبت بتاع كل صورة بنفس التسلسل في صندوق الوصف. ولو حد عنده طلب برومبت معين او مش عارف ينقله يكتب لي في الكومنتات وانا هعمل له البرومبت بمسلسل الصوره برضه. ولو حد عنده فكره ثانيه لرفع البرومبتس كلها يكتب لي برضه في التعليقات. طيب ايه المختلف في الفيديو عن البرومبتس اللي ماليه مواقع التواصل الاجتماعي؟ البرومبتس دي ماليه الدنيا والصور المعدله ماليه الدنيا. المختلف ان عايزك تتك معايا على الصدر لاخر الفيديو، وهقول لك على طريقه تعمل بيها العكس، هوريك ازاي تطلع برومبت من الصوره. انت مثلا شفت صوره سواء كانت فوتو سيشن او صوره معدله بالذكاء الصناعي، صوره طبيعيه وعجبتك وعايز تعمل زيها بالذكاء الصناعي وما عندكش برومبت، انا هقول لك ازاي تعمل برومبت من صوره عجباك علشان تعمل زيها بالذكاء الصناعي. اول حاجه هنعملها في الفيديو وان كانت معروفه لناس كتير هي ازاي استخدم تطبيق جيميناي في انتاج صور بالذكاء الصناعي. هسيب لكم طبعا رابط البرنامج في صندوق الوصف، ده غير ان انت تقدر تستخدم الموقع بنفس الطريقه من اي جهاز كمبيوتر. هنفتح تطبيق جيميناي زي ما احنا شايفين بالشكل ده، هنيجي على الشرطتين اللي تحت بعض دول نضغط عليهم، هيظهر لنا الاختيارات دي، هنختار منها اللي هي الموزه بنانا كرييت ايمجز. بعد كده نعمل بيست للبرومبت اللي احنا نسخناه وندوس على علامه الزائد دي علشان نرفع الصوره للبرنامج اللي احنا عايزين نعدل عليها. هنختار من هنا الجاليري او فايل، او لو انت عندك صوره عايز ترفعها من على الدرايف، وتختار كاميرا لو انت عايز تصور صوره مباشره ليك. انا هختار صوره من الجاليري. بعد ما اختار الصوره هيتم تحميلها وندوس على علامه الادخال بالشكل ده. موضوع تحليل الصوره وانتاج الصوره الجديده بالذكاء الصناعي بناء على الصوره المرفوعه والبرومبت اللي انت اديته له بتاخد وقت تقريبا دقيقه. هتظهر لنا الصوره النهائيه بالشكل ده زي ما احنا شايفين. علشان نحمل الصوره هنضغط عليها وبعد كده ندوس على علامه التحميل اللي من فوق، او لو انت عايز تعمل مشاركه مباشره بتدوس على علامه المشاركه وبتشارك الصوره من خلال التطبيق اللي انت عايزه. انا هنا حملت الصوره، هروح على الجاليري هنلاقي الصوره تم تحميلها. طيب لو انت بيضايقك الايقونه بتاعت الجيميناي اللي من تحت دي لان كده الصوره واضح انها معدله بالذكاء الصناعي وعايز تشيلها، انا شخصيا تليفوني سامسونج بستخدم التطبيق بتاع الصور الرئيسي في التليفون في خاصيه لازاله بعض العناصر من الصوره زي ما احنا شايفين، وغالبا معظم التليفونات الحديثه بقى فيها نفس الخاصيه في الاستوديو. ولو انت عندك جهاز كمبيوتر فيه ويندوز 11 فمتصفح الصور الرئيسي في الويندوز بقى فيه برضه نفس الخاصيه، تقدر تشيل العلامه بالشكل ده زي ما احنا شايفين وتبان الصوره كانها طبيعيه. صعب جدا تحس ان هي متعدله بالذكاء الصناعي خاصه لو كان الوصف بتاعك طبيعي. طيب لو انت بتستخدم الكمبيوتر او الديسكتوب وعايز تعدل من خلال جيميناي هندخل على جوجل كروم بالشكل ده ونختار من ضمن تطبيقات جوجل جيميناي، هيفتح لنا الصفحه الرئيسيه بتاعت جيميناي. هنيجي على الشرطتين دول برضو ونختار صوره باستخدام ايماجين. بعد كده برضو نيجي على علامه الزائد علشان نرفع الصوره اللي احنا هنعدل عليها. انا هنا اخترت الصوره وبعد كده زي ما عملنا في الموبايل هعمل لصق او بيست للبرومبت اللي انا نسخته وبعد كده ادوس ادخال.
هيبدأ بتحليل الصورة وياخد برضه نفس الوقت. وادي زي ما احنا شايفين الصورة النهائية المعدلة بالذكاء الصناعي زي الوصف اللي مكتوب. لو انت عايز تعمل حفظ للصورة بتدوس كليك يمين عليها وسيف ايمج از، وتحفظها في المكان اللي انت عايزه على جهاز الكمبيوتر بتاعك. نيجي بقى لأهم نقطة في الفيديو، وهي ازاي اطلع برومبت من الصورة. هسيب لك رابط في صندوق الوصف، هتفتح الرابط سواء على الموبايل او على الكمبيوتر، هيطلع لك الموقع ده. هتلاقي هنا بيقول لك دراج اند دروب او ابلود للصوره اللي انت عايز تعمل زيها. وفي قدامنا اختيارين، توليد وصف موجز، والاختيار الثاني وهو ده الافضل مكتوب جنبه لنانو بنانا اللي هو بتاع جيميناي، وصف احترافي. انا هدوس وصف احترافي. عايزك تركز معايا في الوصف العربي والوصف الانجليزي والفرق بينهم. هياخد وقت في تحليل الصوره طبعا. ادي زي ما احنا شايفين الوصف بتاع الصوره اللي انت لو عايز تاخده، ده البرومبت بتاع الصوره. انت لو عايز تاخد البرومبت ده تحطه لجيميناي وتعدل عليه، او تحط صوره ليك عايز تعمل زيها للصوره اللي عجبتك، هتاخد الوصف ده كوبي وتحطه في جيميناي علشان يعمل لك صوره زي الصوره اللي عجباك. المميز في اللغه العربيه ان سهوله التعديل على النص بيبقى اوضح. هنلاقي هنا مثلا في الوصف بيوصف ملامح الوجه بتاعت الشخص اللي في الصوره. انت طبعا لما تعدل الصوره اللي تخصك لازم تحذف البيانات الشخصيه دي كلها علشان يعدل لك الصوره اللي انت هترفعها له. اهو بالشكل ده هتحذف الجزء ده اللي يخص وصف الشخص اللي في الصوره. بعد كده بتاخد النص ده كله وبنحطه في جيميناي زي ما عملنا من شويه في الفيديو. لكن تعالوا بقى نشوف لو عملنا وصف لنفس الصوره بس بالانجليزي، ايه هي النتيجه اللي هتظهر وايه الفرق بينها وبين الوصف اللي بالعربي. ادينا هنختار اللغه الانجليزيه مع نفس الصوره اللي احنا رافعينها عشان نعمل برومبت زيها. هنقول له جنريت، هنختار برضو وصف احترافي. بصوا بقى الوصف بتاع اللغه الانجليزيه وصف كبير قد ايه، وصف طويل كامل مفصل بيوضح فيه تفاصيل الصوره اكتر. وده اللي بيخليني افضل انك تختار الوصف باللغه الانجليزيه او البرومبت يكون باللغه الانجليزيه، لان تحليل الصور بالانجليزي بيبقى افضل. بالاضافه برضو ان انت لما هتحط البرومبت بالانجليزي لجيميناي او لاي موقع ذكاء صناعي بيبقى انتاجه للصور ادق. زي ما احنا شايفين هوريكم الفرق بين الوصف باللغه العربيه والوصف باللغه الانجليزيه لنفس الصوره. هنلاقي ان الوصف بتاع اللغه الانجليزيه اكبر، وبالتالي برضو في دقه اكبر في انتاج الصوره لو انت عايز تعدل بالذكاء الصناعي. هي دي الطريقه اللي تقدر بيها لو عجبتك صوره انت شفتها على اي موقع او فوتو سيشن او لاي حد سواء كانت طبيعيه او معدله بالذكاء الصناعي، تاخد الصوره دي وتحملها وتحطها للموقع ده وتقول له يعمل لك وصف احترافي للصوره دي. تاخد بعد كده الوصف اللي انت عايزه او البرومبت ونحطه زي ما وضحنا قبل كده في اي موقع ذكاء صناعي او جيميناي، هيطلع لك صوره مشابهه للصوره اللي عجبك بنسبه تقريبا من 90 ل 95%. نيجي للنقطه الاخيره في الفيديو، وانا حبيت ارحلها لاخر الفيديو علشان ما اطولش على الناس اللي مش عايزه تكمل الفيديو للاخر، وهي عرض الصور المعدله بالذكاء الصناعي. وهسيب لكم البرومبتس بتاعتها في وصف الفيديو. هتلاقوا زي ما اتفقنا الصور مسلسله، وفي وصف الفيديو برومبت مسلسل لنفس الصور المعروضه. تقدر الصوره اللي تعجبك تاخد البرومبت بتاعها من وصف الفيديو كوبي بنفس الرقم بتاعها ونفس التسلسل وتحطه في جيميناي وتعمل زيها. ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون الفيديو مفيد. ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو لاصدقائك وتشترك في القناه لو ما كنتش مشترك. لو حد عنده اي استفسار يكتب لي في التعليقات. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.